متابعينا مشاهدينا الاعزاء، شاهدنا زعفرانه بتألق واضح شعار مطر بن حمد بن عصيان المنصوري في ذلك الشوط. سلام يا بن عصيان، سادس اشواطنا. متابعينا مشاهدينا الاعزاء، ينطلق بحفظ من الله ورعايته شوطا خصصا لابكار المهجنات الاصايل. نسأل الله دائما السداد والتوفيق لكل المشاركين. وهذه امامكم في مقدمة هذا الشوط، تنطلق بشوط المهجنات اللي هي مصيحة. يا سلام يا سلام، شعار ابو طحنون يتصدر القائمة على بداية هذا الشوط. محمد بن احمد بن فرح المزروعي قائدا لتحدياته هذا التحدي. راعي حشيم متابع المركز الثاني. افعال تتواجد بهذا الشوط: سعيد بن سالم بن سعيد بن صالح المزروعي وحميد بن صباح عند عملية تضميرها والمتابعة، حيث تواجد افعال ايضا بتواجد شعار ابو سالم في هذا التحدي. بينما القدوم في المركز الثالث هذه اشكال ومسلم بن علي بن دري المنصوري. والمركز الرابع وصلت في تحكيم مخيت بن محمد بن مخيت الجربوعي المري. وكذلك يتدخل على المركز الخامس شعار بن دري ياتي من خلال وجود تنويه. وكذلك اشكال في هذا الشوط يقدم اسمين شعار بن دري من خلال هذا التحدي. وتابع وصلت اعذاب القادمه خلفان بن سالم الحمدان المنصوري ودخول جميل. يا سلام، اشعار سالم بن عيضه بن نايع العامري يقدم رهو في هذا الشوط وفي هذا التحدي بهذه النجمه الجميله التي تنطلق بدورها رهو. وتابع الوصول مشاهدينا الاعزاء ايضا ندى احمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري يقدم انطلاقه ندى في هذا التحدي. واشوف الاسماء التي بدت بالظهور من الصفوف الاخرى القادمه، هذه اللي وصلت شواهين الدحام بن سالم بن سعيد المزروعي، ومن الجانب الاخر رقم 28 مشاهدينا الاعزاء هذه لمحه للسيد مبخوت بن سالم العامري يقدم شعاره على ظهر لمحه في هذا الشوط. يبدو لي مشاهدينا الاعزاء اكملنا العشر المراكز الاولى في هذا التحدي مع اول نداء من خلال وجود هذه الاسماء. واوعدكم بان شعارات واسماء قويه تخوض المعركه. 27 او 28 خاضت ويشارك في هذا الشوط 28 اسم شعار مشاركا في هذا الشوط. ما شاء الله شوط المهجنات الاصايل. وبنعود الى بدايه الشوط. الله يا راعي حشيم يتواجد بالصداره مقدما هذا الاسم الكبير والمتميز مع هذا العالم الساحر. ويا سلامي على هذا الحضور الممتاز ليؤكد شعار ابو طحنون في هذه التحديات. ما شاء الله نتابع من خلال مصيحه محمد بن احمد بن فرح المزروعي تسيطر على اجواء هذا الشوط سيطره لحالها تنفرد امام كل المشاركين بانفراد كبير عن بقيه الاسماء المشاركه في هذا الشوط. انتقل الى افعال
افعال سعيد بن سالم سعيد بن صالح المزروعي يقدم افعال ايضا تتواجد في هذا التحدي، بينما اشعار الزعيري يتدخل من الجانب الاخر. ياتينا مع تحكيم مخيت بن محمد بن مخيت الجربوعي المري يتقدم على المركز الثالث، وصلت له في هذه اللحظات ما شاء الله وسالم بن عيضة بن نايع العامري يقدم ايضا انطلاقة له في هذا الشوط. والمركز الخامس متابعين الاعزاء هذه تنويه مسلم بن علي بن دري المنصوري، واللي تليها القادمة شواهين الدحام بن سالم سعيد المزروعي. ياتي ايضا من انطلاقة شواهين في هذه التحديات وشعار بن دري ياتينا ايضا نحو المركز الثامن والتاسع. متابعين الاعزاء فلك حمد بن محمد بن سعيد العفاري يقدم انطلاقة فلك، وهنالك ايضا وصول وتحدي ممتاز من هذه الاسماء المنطلقة في هذا الشوط. يبدو للريم راشد بن محمد بن ثاني المزروعي. هكذا نتيجتنا للمراكز الاولى المسيطرة في هذا التحدي يا بن محوش يا بن محوش. ربما الليلة يوله شعار بطحنون، شعار بطحنون بدأ يسيطر ما شاء الله مع هذا الشعار المتميز شهدناه بجائزة زايد الكبرى مع حشيم. يأتينا مع مصيحة على أرضية ميدانه يتعلق شعار بطحنون. في المركز الأول محمد بن أحمد بن فرح المزروعي يسيطر مع مصيحة، ولكن الأسماء يا أخوي محمد تقترب الأسماء قادمة، الأسماء لا محالة إلا للمنافسة قادمة في هذه اللحظات. وصلت واحدة من الجواهر الثمينة التي يمتلكها سعيد بن سالم بن سعيد بن صالح المزروعي، وسجلها حافل في الانتصارات المتميزة وسمها أفعال يا بن صباح. وصلت على المركز الثاني والمركز الثالث رحوا قادم شعار سالم بن عيضة العامري، وكذلك المفاجأة من فلك تفاجأ الجميع. والعصا في الابطال ما شاء الله حمد بن محمد بن سعيد العفاري يتزعم العفاري في هذا الشوط على مقدمة المركز الاول. يا سلام يا فلك على البداية. المركز الاول السيد حمد بن محمد بن سعيد العفاري، راحوا في المركز الثاني سالم بن عيضة العامري، والمركز الثالث هو تابع الوصول تنويه مسلم بن علي بن دري المنصوري. ولكن شاهد العصاقوس ما شاء الله على فلك. وسلام يا العفاري، سلام مع هذا الفوز حمد بن محمد بن سعيد العفاري. يسعد الله صباحك وعلى تقديم هذا العرض الكبير والعصا في الابطال من فلك. المركز الثاني كان من نصيبه مشاهدينا الاعزاء حلت فيه رحو سالم بن عيضة بن نايع العامري، والمركز الثالث هنالك تنويه مسلم بن علي بن دري المنصوري. مشاهدينا الاعزاء شوط ممتاز وجميل. نشوف التوقيت 7